السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا بروغراماسيون افيك لو لوجيسيال سكراتش، البرمجه بواحد اللوجيسيال اللي سميتو سكراتش. غادي نشوفوا الجزء الاول ديالو، يعني كيفاش نبداو مع سكراتش. سكراتش هو لوجيسيال ديال البرمجه اللي كيتعتبر اسهل لوجيسيال ممكن تعلموا به البرمجه. احنا غادي نشوف بالنسبه لهذا اللوجيسيال ممكن حتى الاطفال انطلاقا من 6 سنوات او 7 سنوات يتعلموا البرمجه بطريقه سهله، لان الفضاء ديالو عباره عن لعبه. كان واحد الرسم تنعطيوه مجموعه من الاوامر وتنفذها بواحد الطريقه سهله جدا. اذا قبل ما نبداو غادي نشوفوا بعض التعاريف اللي غادي نشوفوا فيها اشنو هو بروغرام، اشنو هي لا بروغراماسيون، واشنو هو سكراتش. Donc un programme, c'est un ensemble d'instructions ou des ordres qu'on donne à l'ordinateur pour réaliser une tâche précise. Alors هذا التعريف ديال البروغرام اللي كيقول هو مجموعه من التعليمات ولا الاوامر اللي كتكون مرتبه الواحده تلو الاخرى qu'on donne à l'ordinateur اللي تنعطيوها للحاسوب باش يحقق لنا واحد المهمه محدده. لا بروغراماسيون هي كتابه او انشاء هذا البروغرام هذا، يعني هاد الاوامر هادو الكتابه ديالهم او التفكير فيهم والانشاء ديالهم كتسمى لا بروغراماسيون. بالعربيه تنقول لها البرمجه، وبروغرام تنقول له برنامج. Donc la programmation est le fait d'élaborer et d'écrire un programme. Alors Scratch est le nom d'un logiciel de programmation bien sûr qui nous permet d'écrire un programme. إذا Scratch هو واحد اللوجيسيال اللي كيعطينا الامكانيه باش نكتبوا هذا البروغرام هذا وينفذوا لنا لورديناتور. Alors c'est un logiciel de programmation، هو لوجيسيال كيساعدنا على البرمجه، يعني على كتابه البرامج اللي تيفهمها الحاسوب وتنفذها وتحقق لنا بها واحد المهام معينه. اذا هادو مجموعه من التعاريف ضروري خاصنا نعرفوهم. من بعد غادي نشوفوا الفضاء ديال سكراتش، يعني من بعد ما كنانستاليو سكراتش او من بعد ما كنحلو سكراتش، الواجهه اللي كنشوفوا هي هذه. هذه هي الواجهه، فيها واحد اون زون دو ترافاي كنسميها منطقه او لا سين ديكزيكسيون، يعني بلاصه فين كيتنفذوا الاوامر. فيها واحد الرسم ديال واحد الهره ان شا. هاد الهره هذه هي اللي كتنفذ الاوامر. مثلا وهنايا في الجنب كاينين مجموعه من الاوامر: avance par exemple de 10 pas, tourne de 15 degrés. هنا on peut changer، ما يمكننا نغيروا الزاويه او عدد الخطوات اللي غادي تزيد به هاد الهره هذه. هنايا ايضا tourne، هنايا تورن ادروات، هنايا تورن اغوش، السهم كيجي على الشمال، هنا غيدور على اليمين، هنا يدور على الشمال، وتنحددوا ليه الزاويه باش غادي يدور. هنايا سو ديريجي اون فيزون ان انغل دو كدا، يعني يتجه في واحد الاتجاه، مثلا هو داير واحد الزاويه مع الخط المستقيم اللي كنعطيو القيمه ديالها. اذا هادو مجموعه من الاوامر، وما كاينش غير هاد الاوامر ديال الاوامر اللي باللون الازرق كنسميهم لي موفمون، يعني الحركات اللي بنفسجي او المدادي ابارونس، يعني كيف يظهر. هنايا كاين لي سون، الاصوات. هنايا لي ستيل، الانواع، الاشكال. هنايا لي دوني، المعطيات. لي زيفينمون، الاحداث. لي كونترول، يعني ديال التحكم اللي نتحكموا فيهم عندما اضغط على هذا الزر ولا عندما هادو. لي كابتور، المجسات او المحسسات، يعني عندما المس ولا ملي كدوز الفأره على هذه شنو خصني ندير، يتلون يتغير اللون ولا هذا. لي زوبيراتور كنعرفوهم هما دوك لي سامبول ديال الجمع، الطرح، القسمه. هذا
اجوتي ان بلوك، كنزيد واحد لو بلوك، واحد ان بلوك. الوغ هنايا عندنا هذا الرسم هذا سميتو اوبجي، ولا سميتو ايضا سبريت ولا لوتان. اذا هذا عنده سميه. هذا ممكن نحتفظوا بهذه الهيره اللي كتكون باغ ديفو، يعني في الاول ملي كنفتحوا كنلقاوها هنايا. ممكن نديروا لها سوبريمي ونتيليشارجيو واحده اخرى كتكون في الواجهه ايضا نوفو لوتان. يمكن نتيليشارجي من الالبوم ديال الصور صوره اخرى باش نصايب بها مثلا ان جو، ولا بغيت ندير بالون هنايا تيتحرك، ولا المهم على حساب لو بروجي اللي بغيت ندير. هنايا ليغ دي سكريبت ولا دي انستركسيون، هذا فضاء ديال التعليمات ولا الاوامر، ولا كنسميهم لي سكريبت في لي لونغاج دو بروغراماسيون العاديين تسميهم ان سكريبت. هنايا هذا امر كون لو درابو فير اي بريسي، هنا عندنا ان درابو فير وهنا عندنا ان بوطون ستوب. يعني ملي كنبرك على لو درابو فير كي اكزيكوتي لي تاش اللي موراه اللي جايين هنايا اللي كيترتبوا هنايا. هنا اسباس دو كرياسيون دو بروغرام، هاد البلاصه هادي فيها كنهز التعليمات وتنحطهم هنايا باش كنكتب ولا كنشكل واحد لو بروغرام هنا. وملي كنبرك على هذا على حسب شنو عطيتو في الاوامر، يعني ملي كنضغط على الرايه الخضراء او ملي كان نكليكي بلا سوري مثلا على هذا لوتان، ولا المهم على حسب شنو انا بغيت ندير. عندي هنا بزاف ديال التعليمات ديال ليزيفينمون ديال الاحداث كنديرها. فاش كندير ديك الحركه اللي درت في البروغرام كيتنفذ كاع السلسله ديال الاوامر ولا السلسله ديال التعليمات. هنا لي سكريبت ولا التعليمات، هنا لي لاغيير بلان، يعني بغيت هاد الفضاء الابيض ما يبقاش ابيض ويكون تكون عندي صوره او فضاء واحد اخر في لاغيير بلان. كنمشي لي زاريير بلان كنتيليشارجي الصوره اللي بغيت اللي غادي تكون ديغيير ولا وراء هاد المجسم ولا هاد لوتان. لي سون الا بغيت ندخل موسيقى او اصوات او بغيت هاد الجسم او هاد الصوره هذه تتحرك. اذا هذه هي الواجهه، غادي نشوفوها في البارتي الثانيه اون ديتاي، يعني غادي نانستاليو سكراتش ولا نحلوه سور الويب وغادي نشوفوا هادشي كامل. اذا هنايا كلكو انستركسيون بعد التعليمات والشرح ديالهم. لي انستركسيون دو موفمون اللي شفنا قبيله افونسي دو 10، يعني لو شا افونس دو 10 با. هنا كما قلت لكم داك لو شا باش نعطيه الامر افونسي دو 10 يعني تقدم ب10 خطوات، زيد ب10 الخطوات. يمكن لي هنا نغير 150 300، هنا يمكن لي نغير بالكلافيي عدد الخطوات اللي بغيت هاد لو شا هذا او هاد الهره هذه نزيد به. rebondir si le bord est atteint. rebondir si le bord est atteint يعني الا كان لو شا في حركه ملي كيوصل للحافه ديال الصوره كيخصو يرجع، يعني rebondir يعني كيضرب في الحافه وتيرجع ما تيخرجش للجهه الاخرى. اذا لو شا revient en arrière الهره كترجع للور. s'il touche الى قاست le bord de la partie exécution يعني الحرف ديال لا بارتي ديال الجزء اللي كيتنفذوا فيه الاوامر. الا وصلت للحرف مثلا هنايا كتضرب وكترجع ما كتخرج. tourner في هذا لو سونس هذا او في هذا الاتجاه هذا اللي جهه اليمين دو 15 دوغري، يعني الهره غادي تدور ب 15 درجه. كما قلت ممكن نغير هنا عدد الدرجات اللي بغيت، 90 درجه 45 درجه اللي بغيت. عاوتاني الدور في الاتجاه المعاكس اللي هو جهه اليسار عاوتاني بعدد الدرجات او بالزاويه اللي بغيت نحدد ليها انا على حسب البروجي اللي دايره في دماغي او على حسب البروغرام اللي بغيت نكتب. aller à pointeur de la souris هذا امر كنامر به داك لو شا انه يتبع هاد لو بوينتور دو لا سوري هذا اللي كيتحرك دابا قدامكم، يعني لو شا غيبقى يتبعو فين ما حركت انا لو بوينتور داك لو شا تابعو. اذا هذا امر تنعطيه للحاسوب وتياخذ داك لو شا وتيبقى تابع لو بوينتور دو لا سوري. دونك لو شا سوي لو بوينتور دو لا سوري، الهره كتبع هاد السهم الابيض ديال لا سوري ديالي. اذا هنا غادي نشوفوا انستركسيون وحدين اخرين ديال
اللي كنسميهم انستركسيون دو كونترول اللي شفنا قبل من هادو انستركسيون دو موفمون اللي هما زرقين يعني ديال الحركات يكونوا في اللون الازرق. اما ديال لو كونترول يعني تعليمات ديال التحكم اللي كتحكم اما في الحركه اما في عدد التكرارات، اما تعطي واحد الشرط الا كانت هادي الوغ دير هادي ولا الا كان هادي دير هادي ما كانش يدير هادي. اذا هادو اوامر كتعطيهم للحاسوب وتنفذهم. من بينهم ريبيتي دي فوا يعني كيكونوا هنا في الوسط واحد الاوامر وكنبغيوها تتكرر واحد العدد المرات، 3 المرات 4 المرات 10 المرات، ما فينا ما يبقى يكتبهم داك العدد ديال المرات. كنعطيو الاوامر الحاسوب انه يعاود لينا 10 المرات هادوك الاوامر اللي في قلب هاد لو بلوك هذا. Donc le chat répète 10 fois les ordres inclus dans cette boucle. الاوامر اللي كيكونوا في قلب هادي لو شا كيعاودهم 10 المرات. درت ليه هنا 50 غيعاودهم 50 مره. répéter indéfiniment يعني غادي يبدا يعاود بطريقه لا منتهيه. le chat répète d'une façon continue يعني بطريقه مستمره لا منتهيه et sans arrêt بدون توقف. شنو غادي يعاود؟ الاوامر اللي غادي تكون في وسط هاد لابوكل هادي، حيت انا عطيتو هاد التعليمه هادي اللي عندي في ديجا في اللوجيسيال ريبيتي انديفينيمون. هنايا هاد لابوكل هادي او هاد الحلقه هادي كتسمى الحلقه الشرطيه او لابوكل كونديسيونيل ديال لا كونديسيون. Le chat applique l'ordre inclus dans la boucle. Le chat ما كتنفذ داك الامر او ديك التعليمه اللي في وسط لا بوكل هنايا الا كانت هاد الشرط هذا اللي هنايا يعني محقق. si une certaine condition est réalisée الا تحققت هاد لا كونديسيون هادي غادي يدخل وغادي ينفذ الاوامر اللي في وسط هاد لا بوكل. ما تحققاتش هاد لا كونديسيون هادي ما غاديش يدخل وما غاديش ينفذ هاد الاوامر اللي لداخل. نفس الشيء بالنسبه لهادي، ولكن هادي كتسمى كونديسيون alternée en alternance يعني كونديسيون en alternance يعني كونديسيون شرط وعنده الا تحقق عنده تعليمات واذا ما تحققتش عنده تعليمات اخرى. إذن هنا le chat répète 10 fois les ordres inclus dans la première boucle. Sinon, il applique les ordres inclus dans la deuxième boucle en dessous de sinon. Alors, si إذا كانت عندي واحد الشرط هنايا مثلا قلنا لها عاودي 10 المرات هذه إذا كانت هاد لا كونديسيون لو شا كتدخل وكتريبيتي هادي 10 فوا هنا. سينو كدير حاجه واحده اخرى مثلا كتطبق لي زوردر الاخرين اللي اون التيرنونس اللي غادي يجيو من غير هادي غادي تطبق حاجه واحده اخرى. اذا الا كان عندها هذا الشرط محقق كتطبق الاوامر اللي في قلب هادي، كان الشرط غير محقق كتطبق الاوامر الاخرين اللي في قلب سينو يعني في الحاله المعاكسه او في حاله غير محققه للشرط. هادو كنسميوهم دي انستركسيون ديفينمون يعني او تعليمات كتعلق بالاحداث. يعني الا كان واحد الحدث محقق اما بلا سوري اما بلي توش ديال الكلافيي اسباس لي توش دو ديريكسيون داكشي يعني اما اسباس ولا دوك الاسهم اللي عندنا في الكلافيي. اذا هنايا كون غادي نشوفوا هنايا كون لو درابو فير بريسي يعني ملي كنقلب على داك لو درابو فير في اللوجيسيال وتنكليكي عليه عاد كيتنفذوا لي الاوامر اللي ورا هاد التعليمه هادي. alors si le drapeau vert est cliqué par la souris le chat exécute. دابا حنا عندنا لوتان هو لو chat تنهضروا عليه دائما exécute و applique les ordres en dessous يعني اللي تحت من هذه ملي كنبرك على هذا الزر الاخضر اللي هي الرا كتنفذ كاع الاوامر اللي تحت من هذا.
سي لا باغ ديسباس اي بريسي، بحال دابا هنايا درت اسباس، ماشي بالضروره اسباس، يمكن لي يكون السهم الى الاعلى سهم الى الاسفل. هنا كنضغط هنايا في هذا السهم، في هذا المثلث الاسود او في هذا السهم الاسود، وتعطيني الاختيارات اللي بغيت، مثلا رقم 1 لا لتر ا ماجيسكول كونترول، يمكن لي ماشي بالضروره اسباس. المهم هذا الا ضغطت عليه بالكلافيي الهرة غادي تنفذ الاوامر اللي غادي ندير لها من بعد هذا الشيء من تحت هذا. Si la barre d'espace est pressée par l'utilisateur, le chat exécute ou applique les ordres en dessous. أوامر اللي تحت من هذا الشيء. Quand ce lutin est cliqué, le lutin يعني داك لو شا، ملي كنبرك على لو شا ولا اللوتان يعني يقدر يكون لو شا او شي مجسم واحد اخر. Si l'utilisateur clique sur le chat يعني le lutin, celui-ci exécute ou applique les ordres en dessous. يعني هذا لو شا كيطبق كاع الاوامر اللي عطيتو هنا، مثلا tourne de 10 degrés, avance de 10 pas، شي اوامر غادي نعطيهم ليه هنا على حسب البروجي اللي انا باغا نصوب. وبهذا نكون قد وصلنا الى نهاية هذا الجزء. شكرا، الى اللقاء.